إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم AOB كندا، ومرحبا بكم كذلك في القناة الأخرى التعليمية اللي هي AOB إيديوكاسيون، والقناة الأخرى باللغة الفرنسية اللي هي AOB إيميغراسيون. اليوم غادي ندير واحد التوضيح بسيط على قبل واحد السؤال اللي دابا فيه انقسام، في انقسام وكل واحد الرأي ديالو عنده المرجع ديالو، يعني علاش كيعتمد هاد. كيف شفتم العنوان؟ اللغة امتحان، شرط امتحان اللغة الفرنسية اللي كان دارته في لي بريبوزيسيون لي بارون لي بروبوزيسيون باردون لي بروبوزيسيون اللي دارتها الكيبيك، ف خرجوا في 8 نوفمبر، خرج في الجريدة الرسمية لا غازيت اوفيسيال هذوك الموافقة على هذوك لي بروبوزيسيون. ومن بعد 8 نوفمبر 2023 خصنا نحسبوا 15 يوم باش غادي يدخلوا حيز التنفيذ. اوكي، هنا فين عندنا المشكل؟ المشكلة عندنا كاين اللي كيقول لك تم إلغاء شرط امتحان اللغة الفرنسية، وهناك من يقول لم يتم إلغاء امتحان اللغة الفرنسية بالنسبة للطلبة الأجانب، وكل واحد عنده المصدر ديالو، إلا أن هذا المصدرين يختلفان في التواريخ. هادوك الناس اللي كيقولوا على ان امتحان اللغه الفرنسيه قد الغي يعتمدون على واحد اللقاء في البرلمان ديال الكيبيك، لاسومبلي ناسيونال دو كيبيك، اللي كانت كتسمع دوك، كانوا كيديروا دوك لي كونسلطاسيون، كيجيو الناس كي مهتمين بشؤون الهجره الى اخره، وكيعطيو بعض الاقتراحات ديالهم. فكان منهم واحد السيد قال كينوب على لينيون ديال ديسيزيون دي كيبيك، كيقول لهم بان قدام الوزيره كريستين بليشات، كيقول لهم بان كيقراو البروغرام كامل اون فرونسي، بوكوا اي دواف نورمالمون باسي ان تيست دو فرونسي. هو قالها ليها، غادي ندوز لكم تسمعوا بودنكم، قالها ليها ومن سال الكلام ديالو قالت لي ابشر لقد حققت امنيتك، هادشي راه شهر هادي. قالت لي ودي فوتر فو ايتي اكزوسي، يعني ان هذاك الشرط تلغى اللي قالت هي بلاتي، اما زعما كملتش اللي قالت هي هادي شهر في اكتوبر. اوكي، ولكن حنايا ما كنعتمدوش على الاقوال، كنعتمدوا على القانون. ففي 8 نوفمبر 2023 من خرج لينا لانونس ديال الموديفيكاسيون ديال ريغلومون، لقينا بان مازال هذاك الشرط كيقول بانك خاصك تدوز امتحان في اللغه الفرنسيه باش تجيب على الاقل لو نيفو مينيمال اي 5 في ليكري كومبريونسيون اكريت او كومبريونسيون او اكسبرسيون اكريت. هنا عندنا فريقين يتجادلان بينهما، منهم من يقول لم يتم الغاء شرط الامتحان اللغه الفرنسيه لان في 8 نوفمبر 2023 لم يذكر الالغاء، وانما ثبت واكد شرط امتحان اللغه الفرنسيه. وهذا الشرط موجود في الجريده الرسميه، سيدخل حيز التنفيذ كما سابين لكم الصفحه 16، على ان غيدخل حيز التنفيذ 23 نوفمبر. هناك من سيقول ان جات الصفحه 6 هذه القضيه ديال الشرط، كاين اللي كيقول لا هذاك الشرط الفرنسي الناس اللي غادي يقراو باللغه الانجليزيه، لا ما كاينش واحد الارتباط بيناتهم، ما كاينش واحد الارتباط بيناتهم. اذا هذا فريق يتشبث بان شرط اللغه لم يلغى بدعوى انه موجود في الجريده الرسميه المنشوره يوم 8 نوفمبر، والتي تقول في صفحه 16 لهذا التغيير قانون
على أنه سيدخل حيز التنفيذ ابتداء من 23 نوفمبر. وهناك فريق آخر يعتمد على أقوال لوزارة الهجرة الكيبيكية قالته قبل نشر الجريدة الرسمية، وتقول لأحد المتداخلين على أن شرط اللغة لن يكون. ولكن هنا كاين واحد الخطأ ارتكبته الوزيرة. ما هو؟ قالت لهم، وهذا يؤكد لأن لا تفهم شيئا، هذه الوزيرة غير عندنا السناطيح، عندنا السنطيحة. شنو قالت لكم؟ راه ندوز عليكم وسمعوا بودنيكم. قالت لهذاك السيد، قالت لي ابشر، راه شرط اللغه ما كاينش، ولكن قالت لي نقدر نطلبوا من شي طالب يدير حسب الطلب وحسب ليتود ديالو دوسيي. الكذوب. لم تكن الوزيره متاكده او متاكده من جوابها، وكتعرفوا ان لي بوليتيسيان عندهم سنطيحه كتمشي اكثر من 7000 مليار كيلومتر في الدقيقه. دائما لي بوليتيسيان عندهم كيعطيوك بحال شي وزارة عندنا حنا، قال غادي نعطيو 2500 الاستاذ، وقال لهم الا ما عطيتهاش رجموني. وهضر مع شي واحد بدل ما تحدث ما كانت، فانما هي وعود زائفه كاذبه تبحث عن جلب الاصوات والدعم الى اخره. هذه الوزيره اخطات عندما اجابت السيد وقالت لي شيئين خطيرين، يعني أربكة يعني الخربقات الناس، خربقات الطلبة، أوكي خربقاتهم. قالت لي شي حوايج خايبين خصها تقولهم. قالت لي شرط إعفاء ما بقاش، ما هو كاين خارج في الجريدة الرسمية. وقالت لي نقدر نديرو الامتحان في حالة ما شكينا في اللغة ديالو ولا شي حاجة، وما كاينش هادشي. إذن باش تفهموني، أنا غندوز لكم السيد اللي كيدوي شنو قال ليها، وندوز لكم هذيك الوزيرة الحمقى باش جاوباتو على بركة الله. غنمدي لكم ومن بعد نوريكم اش كاين في الجريدة الرسمية. على بركة الله سأذهب وأبحث لكم عن السيد والأول بعد هو هذا. فوالا أنا غندوز لكم، سمعوا مزيان ورا هذه غيدوي السيد. Que des personnes étudiantes répondent en courtant aux critères posés par le gouvernement québécois se voient refuser l'accès de la résidence permanente du fait d'une cible trop restreinte, ce qui n'est pas souhaitable. Je cède maintenant la parole à Étienne pour la suite. Merci Catherine, bonjour à tous et à toutes, là. Bien content d'être avec vous aujourd'hui. Moi je souhaite continuer en parlant notamment des critères de sélection du programme d'expérience québécoise, puis il y en a maintenant là, quelques problématiques à l'égard de ces critères-là. La réforme de mai 2020 a introduit une contrainte de 12 mois de travail suite à la diplomation, ainsi que des contraintes linguistiques, alors qu'on souhaite saluer là, le retrait de la contrainte de 12 mois de travail là, qui était une demande de l'Union étudiante du Québec depuis 2020. On a quand même... Je vous remercie de ديك التجربه ديال وقال لي غير عام، راه كاين لي عام ونص وعام حتى هو راه ناقش شويه ما علينا. زيد on souhaite quand même mettre en lumière là, quelques enjeux concernant les contraintes linguistiques qui demeurent. La réforme présentement proposée demande à une personne appliquant au volet diplômé du PEC d'avoir soit un diplôme québécois francophone ou d'avoir fait 3 ans d'études secondaires ou postsecondaires en français. Dans les deux cas, il est requis de faire la démonstration d'un niveau de connaissance du français écrit d'au moins 5 sur l'échelle québécoise des niveaux de compétences en français pour les personnes immigrantes adultes. À l'Union étudiante du Québec, on est d'avis qu'une personne ayant étudié dans un établissement francophone en français ne devrait pas fournir de preuves supplémentaires de ses compétences en français écrit. En effet, il nous apparaît inutile de demander. يمكن لكم بنفوسكم، مي الاكثريه عندهم المشكلات. اوكي مادام personne diplômée d'aller passer un test de français écrit dans un centre de francisation. Ce test engendre des coûts qui sont évitables pour la personne diplômée tout en contribuant à engorger les centres de francisation qui ont définitivement mieux à faire que de réévaluer le français de diplômé universitaire. De plus, selon nos partenaires de Le Québec, c'est nous aussi, il n'existe aucune donnée là, permettant de déterminer qu'une personne ayant diplômé en français au Québec aura un français écrit d'une qualité inférieure au niveau 5 de l'échelle mentionnée plus tôt. Là, c'est Mohamed Khan, il est donc je l'écris bien. C'est pour ça qu'on recommande de retirer cette exigence, la présente réforme. Donc, à Ouada Bagalia, il y a un retrait de la condition de l'aura
الفرنسية، يعني امتحان الفرنسية في كومبيتونس ديال ليكري اللي خصهم يجيبوا خمسة. De plus, le présent règlement ne tient pas vraiment compte de la réalité de nombreuses personnes بعدين étudiantes qui ندوزو sont ل en dehors de voir des professeurs qui sont حقيقة bonne foi 8 offrent. Ça crée donc une inégalité dans les possibilités de financement de la recherche entre les étudiants québécois, les étudiants internationaux qui veulent rester. Madame la ministre, vous bénéficiez d'une période de 16 minutes 30 secondes. Merci, merci Madame la Présidente. Alors, un grand merci à vous deux. Il me fait grand plaisir de vous revoir et d'avoir pris connaissance de vos propositions et de vos points de vue par rapport à cet enjeu-là qui est devenu un enjeu de grande importance sur le plan collectif. J'aimerais tout d'abord vous informer qu'un de vos vœux est déjà exaucé. قلت لهم من دوك الامنيات التمنيات ديالكم راه وحده تحققات شنو هي الحاجه au sens où vous nous suggérez de retirer une preuve de connaissance du français écrit niveau 5 pour ceux qui auront gradué d'un programme en français et en fait c'est déjà le cas donc il y a pas nécessité pour quelqu'un qui a diplômé d'un programme d'études en français سمعت قلت لك اللي قرا شي ديبلوم اللي هو ادميسيبل الباك 1800 ساعه داك تكنيك بكالوريا ميتريز ام بي اي دكتوراه سي با لا بين هي اللي قالت ان ما يدوش امتحان سمعوا واش غتقول من بعد وقتاش غادي يكون امتحان كاين c'est d'ajouter comme preuve le niveau de connaissance 5 en français c'est simplement en cas de doute que le mini دو دوت باش غيعرف لو دوت وتصور انت دابا حاط جيب نقاط مزيانين او ما مزيانينش باش غتعرف لو دوت يعني عندها شك في اتقانك اللغه الكتابيه اللغه الفرنسيه المكتوبه باش تعرفها اقول لي باش تعرف باش واحد مثلا بالفرونسي ما عطاك حتى شي ما كتب لك شي ديسيرتاسيون ما كتب لك شي جريده عطاك غير الدبلومات ديالو عطاك سميتها عمر لي فورمولير وطالب سيسك باش نتايا غتعرف النيفو ديالو كي شنو هو المعيار باش كيدخلك الشك في اتقان اللغه الكتابيه باش ministère se réserve cette possibilité là lors de l'analyse du dossier si surgit un questionnement ou un doute il y aura la possibilité باش غتعرفي الشريفه باش غتعرفي باش انا تخرجت وعطيتك دوموند ديال سي اس كيو سيرتيفيكات دو سيليكسيون دو كيبيك avec les diplômes avec les relevés de notes avec هادي avec هادي avec هادي باش غيدخلك الهدوء تقولي لينا كونكريتمون باش انا عطيتك ورقه باش تقولي لي انت rien في اللغه الكتابه اللغه الفرنسيه allez-y monsieur fait un test de français جيب لينا مينيمالمون لو نيفو ديال خمسه باش غتعرفي باش راه كتخربق هاد السيده d'aller un peu plus loin et de demander donc une preuve de niveau de تعرفوا هاد القضيه شوفوا كيفاش كدوي ما متاكداش من راس ما متاكداش essence du niveau de français niveau 5 mais à la base le la présentation de, du diplôme fera foi de cette connaissance là باش وباش غيجيك لو دوت ها الشريفه donc voilà c'est bien de le préciser puis de communiquer cette information là à vos والله شحال ما تخربقتي لي دماغ والله يهديك كنت غير تسكتي حتى يخرج لك في لا غازيت وديري داكشي اللي بغيتي اللي بغيتي ديري certains d'entre eux se questionnent sur cet élément-là donc je vous invite à rectifier l'information les concernant et je profite également de l'opportunité de m'adresser à vous pour dire également que pour le PEC diplômé en ce qui a trait au programme d'études en anglais, ben, il y a une mesure transitoire d'une durée d'une année avant que ce soit appliqué. Alors, c'est là encore important peut-être à faire circuler comme information auprès de vos membres pour que les gens comprennent bien la nature de notre démarche. La gazette officielle. On va partager avec vous, ça sera pas non. Hantouma, les frères, la tihaïa, voilà. D'ailleurs, les publications du Québec, ministère de l'Emploi et de la Solidarité sociale. Donc, on a eu Kenil, fait la publication numéro 45, DL. 8 novembre 2023 fait bzaf ديال
ديري ديكري و لي ديسيزيون ابروفي اللي كيخرجوا وكاين فيهم ديال ليميغراسيون اللي هي 1566-2023 ليميغراسيون كيبيك موديفيكاسيون ها هي هادي انا جبتها لكم سا سرا با لون اللي هي الله يسمحوا لي انا جبتها لكم اي فوالا هذه هي لا غازيت اوفيسيال دو كيبيك نيميرو 45 اوكي لا دات 8 نوفمبر 2023 غادي نمشيو لدو باج اوكي غنمشيو لدو باج لا باج نيميرو 6 هي هذه كدوي على لي ديبلومي دو كيبيك صافي لي ديبلومي دو كيبيك هذه دو لي ديبلومي دو كيبيك داير ليهم لي كونديسيون تبعوا معايا مزيان ها وحده ها جوج ها ثلاثه اربعه خمسه سته ديال لي كونديسيون صافي غنمشيو سيدي الاولى انك تكون في الكيبيك سيجورني وكيبيك ثلاث سنين قبل ما تحط طلب ديال سيسكي تكون عندك توي ديبلومي من واحد ليتابليسمون او او دي ايتابليسمون دونسينيمون ديزيني كيبيكوا عطاتك يا اما بكالوريا يا اما ميتريس يا اما ام بي اي يا اما دكتوراه يا اما دي يو بي 1800 ولا قبل 1800 كومبليتي بار اي اس بي باش توصل 1800 مينيموم الثالثه avoir séjourné au Québec الى اخره dans le but انك تقرا الى اخره على الاقل 50% من لا ديوري ديال القرايه نمشيو للشرط الرابع كيقول لك وحده من الجوج يا اما قريتي اون فرونسي ولا كنتي قريتي بلونغلي خصك تكون ديجا نجحتي فواحد ثلاثه سنوات ديال الدراسه في سكوندير متابعين او بوست سكوندير الشرط الخامس هو ان القضيه ديال لابورس حيت كاينين الدراري كيجيو يقراو وعندهم البورس ومكتوبوا فواحد الشرط بانه خصو يرجع الا كرجع راه ما يمكنش ليه يطلب سيسكو الشرط الاخير انتم الاخوه ما عنده حتى علاقه بصحاب لونغلي avoir une connaissance du français à l'écrit de niveau 5 au plus, un minimum 5, selon les chaires québécoises des niveaux de compétences en français. Hein, tout le monde, les choix. D'abord, il y a, ça fait un mois, que je gagne de l'adresse. Hein, c'est l'amchina. Et l'amchina, rejoigne la vidéo. Ça parle. Ah, il y a très bien, ça fait un mois, ok? Donc ça fait un mois. Oh, Smita, Smita, le règlement, Smita l'annonce sur la gazette officielle, خرج le 8 novembre. Pour être trop haché, le 23 novembre. Et donc, أشنا هو الحل؟ هناك من يقول ألغي وهناك من يقول لم يلغى. الحل هو الانتظار. غنتسناو من بعد le 23 novembre في les formulaires في لي ديريكتيف في لو مانوال دو بروسيدور ديميغراسيون ديال كيبيك غادي يحدو اشنو غادي يكون نتمنى هذا الفيديو هذا جاوب على السؤال ديال هل امتحان اللغه الفرنسيه بالنسبه للطلبه الاجانب الغي ام لا فهذا هو الجواب اللي قال لكم شي جواب واحد من الجوج انا ما كنظن غيره صحيح اوكي اذا علينا الانتظار يوم 23 نوفمبر واللي كيقول راه ما تلغاش راه كيعتمد على لافورماسيون لا بلو ريسونت اي لا بلو كريديبل ماشي لي بوش ديال الناس اوكي لا بلو كريديبل سي لا لوا سي لو لا سي لو باردون لا غازيت اوفيسيال اللي كتقول لم يلغى والناس كيقولوا الغياء فهم كيعتمدوا على الاقوال ديال هذيك مولا التسنطيحه الوزيره راه ماشي اول مره كدير الزبيل راه عندها بزاف ديال المداخلات غير تخربق كترون راه كلهم شي دوك ديال الكار كاملين كيقولوا الهضره هذه بحال داك الوزير نهار الانتخابات قال لهم لي زيميغرون 70% ما كيخدموا ما والو وكيمشيو يسكنوا غير في مونريال وعايشين على لاف سوسيال وما داروا لي والو داروا حتى حاجه حيدوا لي وزاره التجاره وعطاو جوج وزارات عطاو ثلاثه وزارات على المرض وزاره ديال الترافاي ديال لومبلوا وعطاو واحد الوزاره ديال خاصه بلا ريجون دو لا موريسي واحد الوزاره اخرى نسيت اسمي ديالها كلهم كيزربوا كلهم
سناطح صار من ديوننا. الى هنا تنتهي هذه الحلقه التبسيطيه والتنويريه. نتمنى ان الفريق اللي كيقول ما حيدوش ها علاش، واللي كيقولوا حيدوه ها علاش، وانا شخصيا كنقول انا شخصيا كنامن غير بلا غازيت، ما كنامنش بديك البلا بلا ديالها. بلا غازيت اوفيسيال اللي هو مصدر رسمي حكومي كيقول لي انه شرط مازال كاين، يعني وافقوا على داك الشرط ديال خمسة مينيموم خمسة في اللغه الفرنسيه، وكنتسنى نهار ب 23 غيدخل. واش غيدخل يا شنو غيدخل اون فيغور؟ راه ما يمكنش عباد الله هذا التاكس كامل غنحيدو نطريف ونقولوا لا راه ما دخلش اون فيغور، حيت هذيك السنطيحه راه قالت مولات السنطيحه راه قالت لكم لا راه ما كاينش. واش قالت لكم حيدنا؟ ولكن ملي غادي يجيبوا لينا الدوسي الا شمينا شي حاجه مشكله راه قرا بحال واش والله لا تخرب يا قبل. شكرا على المتابعه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.